أم جزائرية بعثت لي ميساج وين فرحت مع بنتها هي وراجلها، يعني بابا الطفلة كي جابت لا ليسونس ولا ماستر، وداروا فيديو بارطاجوه. لحد الآن الأمر عادي، الأمر غير عادي أنه صفحات تدير الفيديو هذاك وتحطوه، كان حطوه بلا والو ولا شاركوا الفرحة عادي. كي حطوه وش يكتبوا كلام فاضح، كلام مسيء للرجولة والكرامة والمروءة، يعتبر سبا في القانون الجزائري، يعتبر قذفا في القانون الجزائري. المرأة راح تقدم شكوى بجميع صفحة حطت السب على راجلها ولا بنتها ولا قذفوهم في شرفهم. حذاري من هذه التصرفات، تلقى روحك متابع قضائيا لأنك سبيت الناس وحطيت وجوههم وتصاورهم. يا ناس احشموا، احشموا، خلي الناس تفرح، خلي الناس تزهى. ياك ما اداوكش، ما سرقوا، ما قريساو، ما لقيناهم برا يسبوا ولا يطيحوا، ياك حنا رانا نحاربوا في الفسق والجرائم واللي يقريسي واللي يدناو للناس.